سلام، مرحبا بكم. عدت والعود أحمد. مرحبا بكم من جديد مع كوكب بلقيس. اليوم جبت لكم وصفة نتاع الشتاء. راكم عارفين كي يبرد الحال يجي لا غريب، يجي السعال. هذه المكونات موجودة في كل بيت اللي راكم تشوفوا فيها. يعني نقضوا على هذا السعال من خلال هذه المكونات اللي راهي موجودة في كل بيت. عندنا مثلا هنا عندنا حلوى ترك، عندي الثوم، هنا الثوم ماهوش طايب بني، عندي زعتر، وهنا الزعتر تاع التيزانة، عندي هنايا القنطس. هذا القنطس درت لكم زوج فيديوهات عليه في الطبخ ولا كدواء. عندي كذلك زيت زيتونة وزيت زيتونة. تقريبا كل المنازل أي كل منزل في كل بيت أو كل دار عندهم زيت زيتونة وعندهم الثوم. أيضا عندي ثاني أيضا كاين عندي هنايا الثوم مشوي. هذاك الثوم الأول اللي نعته لكم ماشي طايب، وهذا الثوم مشوي شويته ثاني حتى هو عنده دور. يعني طيب ولا مش طيب. هذا الثوم الطايب اللي شويته تقدروا تشوفوه في المقله، تنقصوا له النار وتخلوه يطيب وتنحوا له القشره، نديروه في شويه زيت زيتونه وبالمغرف ولا بالفرشيطه نرحوه مليح مليح ونعطوه للصغير ولا للكبير. الكبير يقدر ياكله بلا زيت زيتونه. هنايا عندي القنطس. هذا القنطس رايحين نديروه في البيض اللي نغليه. نغلو البيض ونديرو فيه شويه قنطس، ولا نطيبوا البيض في زيت زيتونه ونديروه نديرو فيه القنطس ضربه بضربه. تبعوا الفيديوهات تاوعي راح تلقاو الاستعمالات تاع القنطس كامل. هذه الزبده الحره، ها هي الزبده الحره. يعني من المفروض تكون كاينه في كل بيت. نحي مغرف من الزبده الحره هذه، ديروها في التيزانه هذيك تاع الزعتر وهي سخونه وتشربوها راح تحبس السعله، ولا ديروها في الحليب، ولا تاكلوها وحدها كيما هكاك، يعني بلا حليب بلا تيزانه. هذا الدهان ولا السمن البلدي راح ندير لكم فيديو عليه كيفاش راح نخدموه. هذا ضربه بضربه للصدر. ديروه في الحليب في التيزانه سخونه في الحليب السخون، ولا تاكلوه مغرف كيما هكاك راح يحبس لكم السعله يعني على الاطلاق. من بعد عندنا ايضا القارص. هنا القارص تاعي راه كونجلي. القارص رايحين تعصروه. العصير تاع القارص ديروه مع زيت زيتونه، تخلطوه مليح، تزيدوا له زيت القرنفل وزيت القرفه الى عندكم وتدهنوا به الصدر، ولا ديروه مع العسل ولا مع التيزانه. ثاني القارص عنده فوائد كبيره ومليحه للزكام ولا للسعله. انا راني هنا نتكلم لكم على السعله. زيت زيتونه طبعا ما نهضروش عليه. زيت زيتونه في اي حاجه رايحين نديروه راح يخفف السعله سواء للكبير ولا للصغير. نجو هنايا الحلوى الترك. حلوى الترك هذه اللي راهي عندي اللي فيها شيكولا، وكاينه حلوى الترك صفراء. حلوى الترك تقدروا تعوضوها بسكر غلاسي او السكر الرطب. الا ما عندكمش حلوى الترك في الدار تقدروا ديروا سكر غلاسي. هنا راح نعطي لكم كيفاش راح نديرها. وهادو المكونات اللي نعتها لكم دركا راح نقدر ندير لكم كل وصفه وحدها. انا درت لكم دركا مجمولين باش نعت لكم باللي هادو المكونات موجودين في كل بيت، يعني في كل دار راح نلقاو حاجه من هادو الحوايج. هنا عندي زيت زيتونه، شوفوا راح ندير فيه حلوى الترك بالفرشيطه ولا بالمغرف نرحيها حتى تولي على شكل مرهم. كاين الثوم اللي ماهوش مشوي. انا تكلمت على الثوم المشوي وقلت لكم تقدروا تاكلوه ارطب طايب كيما هكذاك، ولا تخلطوه بزيت زيتونه اللي ما يقدرش ياكلوا خاصه الاولاد. وكاين الثوم ماهوش مشوي. هذاك اللي ماهوش مشوي تقشروه وتحطوه في التيزانه، هو اخضر ماهوش طايب، تحطوه في التيزانه ولا ديروه مع البيض. من بعد كما قلت لكم الثوم عنده فوائد كثيره، لازم نديروا فيديو وحده. هنا راني مازالني مع حلوى الترك وزيت زيتونه. قلت لكم نخلطوهم على شكل مرهم. الا ما عندكمش حلوى الترك في الدار راح يكون عندكم سكر غلاسي ولا سكر رطب، وخلطوه مع زيت زيتونه حتى يولي مرهم. هنا شوفوا بعد ما خلطوه كي تخلطوه كيما هكا ويرطب هنا راه مازال. من بعد راح نعطوه لهذاك الاولاد ياكلوه، ولا حتى الكبار كي تعود عندهم هذيك السعله الشديده السعال الشديد هذاك
تعطوا لهم مغرف ولا زوج كيجيو يرقدوا ولا في اي وقت. هذا رايح يخفف. هاو الشكل مش الشكل النهائي، مازال يعني يزيدوا، رايح يخفف السعال. العسل كذلك. هنا عندنا الزعتر ما تكلمتش عليه. تيزانه تاع الزعتر راهي مليحه، خاصه اذا درتوا لها العسل ولا الدهان ولا الزبده راح تفيد في السعال. هذا فيديو نتاع اليوم. انتظروني في وصفات واحده اخرى، والى اللقاء.